السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بصحة وعافيه. اليوم جيتكم فيديو جديدة كما كنت وعدتكم، المغامرة تاعنا اللي كنا درناها في 4x4 كي رحنا عقبنا المولد النبوي الشريف. كما سبق وهدرت لكم، وكنا رحنا لسعد بن عباس ودرنا مغامرة في 4x4 وفي هذه الكتبانه الرملية، وطلعنا شفنا غروب الشمس et tout، وبعدها زدنا ركبنا في 4x4 هذوما، ومن بعد مشينا مسافة طويلة بهاد السيارات الرباعية الدفع. درنا مغامرات هايلين. انا نزلت الفيديو هذا من قبل وحبيت ما نهضرش فيه بزاف، حبيت نخلي الصوت عادي، الصوت اللي كنا مسجلين فيه وحنا هكاك مديرين l'ambiance والغناء هذاك تاعهم الصحراوي الهايل. donc حبيتكم تستمتعوا vraiment بهذه المغامرة اللي كنا درناها، لكن للاسف بعثوا لي انذار باللي هاد الغنايه راهي محميه. donc هو مش انذار، بعثوا لي برك شكل remarque هكا تاع اليوتيوب. donc انا décidيت اني نمحي الفيديو اللي فات ونزيد ننزل لكم الفيديو هذا من دار جديد ونسجل عليه الصوت تاعي. donc pardon، سامحوني، تمنيت ولو استمتعتوا بالفيديو في حالته الطبيعية، ب l'ambiance تاع le groupe كامل، بصوت السيارات، بهذاك الثاني la vitesse تاع السيارات، بهذيك الموسيقى كانت هايلة هايلة صحراويه. donc لا غالب، mais peut-être كاينين عباد اللي تفرجوه كيما نزلتو، اكيد يكون هكاك خير ويكون هكاك بالاصوات الطبيعية وب l'ambiance والغناء وكلش. الرحلة كانت صراحة ممتعة ممتعة. كما سبق وهدرتكم، النوع من المغامرات هادو أنا شخصيا نموت عليه. كانت رحلة ولا مغامرة بأتم معنى الكلمة. قضينا وقت هايل هايل، عقبنا وقت ما شاء الله. donc كيما راكم تشوفوا، راكم تفرجوا بعد غروب الشمس، راكم تشوفوا بلي الشمس راهي هبطت. donc وتشوفوا في الضواو تاع السيارات هادو راهم شاعلين. eh ben درنا، عفوا، درنا جولة في الكتبان الرملية هادوما، السيارات مدايرين la vitesse، طالعين هابطين في هذوك الكتبان الرملية، هكذا يتسابقوا مع بعضهم البعض. كنا حنايا بالنسبة للبنات كنا راكبين من داخل في السيارات، و les gens اللي معانا راكبين على برا، كاينين بعض الثاني البنات راكبين على برا. donc انا شخصيا ركبت لداخل parce que نركب على برا شوية لازمك تكوني لابسه شوية les gants هكا شوية خشان، وهكا بتحكمي مع la vitesse et tout، بتحكمي مليح. وحبيت en plus de ça نركب من داخل على جال سبه واحدة اخرى، هكذا باه نقدر plutôt نصور لكم المغامرة هذه بكل مراحلها، بكل تفاصيلها. انا الفيديو جاتني شوية طويلة، donc coupيت منها شوية، ما درتها لكمش كامله، لكن لي انا صورتها بكل تفاصيلها حتى وصلنا وين حبسنا، وين تما باه تعشينا. قلت لكم والله مغامرة من اروع ما يكون. هاد المغامرات genre مغامرات السفاري، صراحة كيما اللي كنا نشوفوهم في la télévision، كنت أنا شخصيا نتمنى أني نجرب هاد الحوايج. الحمد لله بهاد الخرجات هادو عندنا نقدروا نستمتعوا بهاد المغامرات، نروحوا لبلايص بزاف، خاصة الصحراء، خاصة الصحراء. وكما سبق وهدرت لكم، هاد النوع من المغامرات العبد ي défouler بيهم، يشوف، يتعرف على ثقافات ولايات أخرى ومدن أخرى من الجزائر. donc حنا رحنا شفنا الثقافة تاع مدينة بني عباس. قلت لكم الثقافة من ناحية الأغاني تاعهم، الأغاني تاعهم هايلة هايلة. تمنيت ولو انه هذيك الاغنية اللي كانوا حاطينها ما بعثوليش عليها بلي تما المشكل فيها اني. يتقاسموا معايا النسبة تاع الواحد، وانا مانيش على النسبة précisément اللي يتقاسموا معايا تاع الربح، لكن راني على انه قادر اليوتيوب يدير لي par exemple، c'est pas كيف نقولوا لها، donc قادرين يديروا لي هكذا مشكل على الفيديو بسبب الأغنية، لأنها فيها حقوق الطبع والنشر. هذه هي. sinon انه صاحب الحقوق انه يتقاسم معايا النسبة ولا حاجه، ما عنديش مشكل فيها خلاص. على هذه برك حذفت الفيديو définitivement وعاودت سجلتها لكم بصوتي برك. هنايا كيما راكم تشوفوا، tellement راهم ب la vitesse، الغبار تاع الرمل هذاك راهو قوي بزاف بزاف، au point اللي ماناش نشوفو bien في اللي قبلنا. Donc heureusement برك اللي جاي مدايرين الضواو. هنا شوية راهي تبان، لكن في بلايص اخرين vraiment vraiment، tellement انا راكبه من قدام الشوفور، وليت نقول له attention puisque اني مانيش نشوف vraiment السيارات اللي قدامنا. Donc مغامرة هايلة هايله. كانوا صحاب السيارات تجولوا بينا في الكثبان الرملية هادو، دارنا l'ambiance، حطونا الغناء، الكلاكسون، الدواو هادوك هكا يشعلوا يطفاو. Voilà، هذه هي اللقطة اللي هضرت لكم، قلت لكم tellement la vitesse و tellement الغبار والواحد تاع الرمل هذاك تاع ال sable تاعهم رقيق خلاص. Donc vraiment اللي قبلنا السيارات ماناش نشوفو فيهم bien، mais هما مع الخبرة تاعهم et tout، donc راهم vraiment على بالهم واش يديروا. قلت لكم والله مغامرة من اروع ما يكون، من اروع ما يكون. بلادنا جنة ما شاء الله. المنظر هذا كما تشوفوا هايل هايل هايل. العبد vraiment يروح باه يستمتع وباه يسترخي وباه يتعرف على عادات وتقاليد تاع ولايات اخرى. انا قلت لكم هذه الخرجات عندها اهداف كثيرة وعندها ابعاد كثيره. ان قلت لكم كيما سبق وهضرت لكم، الانسان يروح يشوف بلادنا راهي 48 ولاية ما شاء الله، donc مساحتها شاسعه بزاف بزاف بزاف، تقاليدها مختلفة من منطقة لاخرى، que ce soit التقاليد من ناحية الاطباق التقليديه، que ce soit التقاليد من حيث الالبسة تاعهم، من حيث مهما الكلام، الهضره، اللهجات. Donc هكذا الانسان يتعرف على بلادو. هنا هذه هي البلاصة اللي وصلنا ليها بعد ما درنا هذيك الجوله. Donc حبسنا بالطوموبيلات هادو تاع les quatre-quatre ونزلنا في المكان هدايا، ريحنا فيه شويه، درنا des photos، وبعدها كانت صاحبة البيت اللي قلت لكم استقبلتنا في البيت تاعها، كانت حضرت لنا طبق كسكسي من اروع ما يكون، بنة تاعو هايلة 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 ما شاء الله، عجبني vraiment تاع الصح. كانوا داروه لنا باللحم، نظن انها لحم تاع الجمل هذاك الصغير، لانه الطعم تاع اللحم ماهوش كيما الطعم تاع الخروف ولا تاع لحم البقر. Donc بنتو spéciale، داروه بشوية تاع الخضرة et tout. Vraiment كانت مذاق تاعو هايل مع شوية سلاطه. مع انا bon ما صورت لكمش كي حطوا لنا باه ناكلو et tout، puisque كنا في un groupe ما حبيتش نصور. صورت بركي كانت صاحبة البيت كانت تحضر فيه، كانت تحضرنا في الكسكسي. قلت لكم بنتو vraiment هايلة هايله. بعدها ختام السهرة تاعنا كانت قاعدة بالتاي كما راكم تشوفوا، راهو يحضر لنا في التاي وينعت لنا في الطريقة اللي هذاك التاي يجي فيها الرغوه، كيف هي يديروا، كيف هي يحط فيه باه يخلي هذاك السكر يمتزج فيه مليح ويجي حلو وعنده طعم متميز، وباه تجي فيه هذيك الرغوه هكا تاعو. التاي تاعهم تاني كان بنين بزاف بزاف، من اروع ما يكون. Donc Donc نتمنى انه الفيديوهات هادو عجبوكم، ونتمنى انه استمتعتوا بهم كما vraiment انا استمتعت بهم تصح. وهاد المغامرات باذن الله مازالوا الفيديوهات هادوما اللي درتهم في الخرجه تاعي هذه، وحنختم لكم باخر فيديو من هاد الخرجات. Peut-être حنزيد ندير فيديو واحد اخر ونزيد نختمها في الاخير بتاغيت. انتظروني في فيديو تاغيت، فيديو هايل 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 من اروع ما يكون. Donc تاغيت ما شاء الله ما شاء الله. ننصح اولاد بلادي وبنات بلادي كامل يروحوا يزوروا بلادهم ويشوفوا جمال بلادهم وعادات وتقاليد بلادهم ويستمتعوا بها، وهكذا نشجعوا السياحة في بلادنا لأنها بلادنا جنة ما شاء الله. نختم لكم الفيديو هذا ونقول لكم إلى الملتقى إن شاء الله، نتلاقاو في فيديوهات أخرى، ونتمنى أنكم استمتعتوا معنا.